احكي لكم بقى قصة النملة دي. النملة دي ربنا سبحانه وتعالى قال عليها في القرآن في آية: وقالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم ليحطمنكم سليمان وجنوده. العلماء وقفت عند كلمة ليحطمنكم. دي نملة أفعصها كده بإيدي، ربنا ليه يقول عليها في القرآن ليحطمنكم؟ التحطيم ده شيء صلب، أكسر إزازة، أحطم إزازة، أحطم خشبة، بس مش نملة. لما جم يشوفوا النملة لقوا ان النملة جسمها متكون والمادة دي مادة صلبة، ولقوا لما النملة حد بيدهسها او حد بيدوس عليها هي بتتحطم زي ما بيتحطم اي شيء صلب، مش بتدهس ولا بتتفعص. فلقوا الاعجاز اللغوي في القرآن، لان ربنا سبحانه وتعالى هو العالم بمخلوقاته، هو الأدرى بصنعه، واحنا بنكتشف اللي القرآن قاله من أكتر من 1400 سنة.